الله انكسرت الجامع. لا لا لا، شنو بعد؟ يا اهلا وسهلا، شنو اهلا وسهلا. المهم عندنا اليوم مفاجأة صغيرة، تمام؟ المن السوسة، ابوي اخذ سيارة على قد الحال، السوسة ما تدري، خلينا ناخذ بيض ونروح نطق على السيارة. تعال ويانا نروح على السوسة، طبعا ما تدري. ابو السوس قوم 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 قوم، شنو قاعد؟ عندي لك مفاجأة حلوة. بابا جاب سيارة. قول والله. والله. وين؟ على الشارع. امشي خلينا نروح. دوك دوك. في اثنين ولو هي على قد الحال، الحمد لله والشكر. طق على الجامع، روح روح على الجامع. اي بعد واحدة. الله انكسرت الجامع. لا لا لا، شوف بعد واحدة. اوف الله سفرة سفورة. ويا علي. الله سفرة سفورة اليوم ابوي يسوينا. شنو عبابي سيارة عاوية من باب الشرق. انا افتح الجام. سوسة شنو رايك بالسيارة؟ والله هي حلوة بس عاوية. لا شو رايك بالسيارة؟ خبر بالعافية على يا ابوك. ها؟ خبر سيارة. تخبر. سوسة شنو رايك بالسيارة؟ والله هي حلوة بس عاوية. ليش تشكل عليها السيارة تخبر؟ خذ. عافية على السيارة اخوي. شنو؟ ما يبطل هاي السوالف طبعا. حبايبي يخافون من العين، هي من باب الشرج ولا يقعد. يشوفه يقول مشتري جيب. والله يا تردون الصراحة، يعني احنا نشتري دراجة العيون العالم تنفتح، ولو هي يلا عادي الحمد لله.